نحاولوا نرجعوا للاصل ديالنا اللي هي الطبيعه. علاش بعض المرات تيجينا القلق وتيجينا stress وما عندنا الخاطر للوالو؟ بسبب اننا بكل بساطة ما كنعرضوش الجسم ديالنا للشمس. راه الشمس كتنقص من الهرمون الكورتيزول اللي مكلف بال stress ديالنا، وحتى انه كيزيد من الهرمون ديال السيروتونين اللي مكلف بالسعادة ديالنا. la plupart ديال الناس تيخافوا من الشمس زعما على حساب البشرة ديالهم. راه ما كاينيش اننا زعما قلنا لك تعرض جسمك للشمس زعما غادي تبقى فيها النهار كامل. على الاقل خاصك تبقى فيها هذيك 20 دقيقة حتى 30 دقيقه، كافيه الجسم ديالك. الشمس راه مزيانه للمناعه ديالنا، مزيانه التوازن ديال الجسم ديالنا، مزيانه الساعه، كتضبط الساعة البيولوجية ديالنا. راه الشمس مزيانه للمزاج ديالنا، مزيانه الدورة الدموية ديالنا، كتساعد انها تكون واحد الدورة الدموية في الجسم ديالنا. نحاولوا نرجعوا للطبيعه، ما نكونوش ضد الطبيعه. راه تخلقنا مع الطبيعه، خصنا نندمجوا معها.